اللي قلبه خفيف يخرج، اللي قلبه خفيف يخرج، يلا اللي قلبه خفيف يخرج، ولا اللي تحسس تخرج عليا. ما تبداوش معاك في les commentaires، تبداو غير تبلبلوا. C'est bon، يلا، مانيش هنا باش نستعطف ولا راني هنا باش الاخر. كاين اللي كاين يخصو يسمعوا كاع الناس، كاين الناس ما سمعتش. C'est bon، حسبي الله ونعم الوكيل. هو يقول له راني نموت، هو يقول له غلق فمك. يا هل ترى هذا انسان هذا؟ يا هل ترى هذه العداله خصها تعطي له شويه هكا؟ اصلا نلقى محامي يروح يدافع عليه، نسربيلو نسربيلو نسربيلو. ماشي زعما محامي تروح تدافع وتلعب عليه القانون، même انت تحشم تروح توقف مع واحد في 1000 درهم صغار. ونخفف له العقوبه ونخفف له كذا، ومريض نفسي، مريض نفسي بالك خطره، شايف خطره يروح يداوي يجروا عليه والديه، فهمتني؟ ما ديروا sport، ما تاكلوا مليح، تنوض تقيم مع راسك، غير تنوض تفكر كيفاش تروح دير الزبل ديالك، راك شايف؟ هذه هي. وطفل ينطح طفل، طفل ينطح طفل، طفل يطيح طفل، حتى يطيحوا لك في ولدك ولا يطيحوا لك في بنتك. لو ساكنين في اسبانيا هنا، اما على بالهم واش صرا البارح هنا في برشلونة. حكموا انسان مغتصب طفلة في عمرها 12 عام، ضربوه ب 106 سنين. شوف صباح 106 سنين.